Bonjour, j'espère que vous allez bien. On va commencer la révision de la comptabilité générale. On commence par le deuxième chapitre, la régularisation des stocks. Les stocks, ce sont des biens qui ne sont pas encore consommés par l'entreprise. يعني هما واحد الحوايج هما دوك les marchandises, les produits, ainsi de suite. Les entreprises ما كديرلهمش la consommation, كتخلي la consommation au futur. ملي كنهضروا على لي ستوك اول حاجه خاصنا نحسبوا هي لا فارياسيون دو ستوك. باش كنحسبوا لا فارياسيون دو ستوك هو لو ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال. باش كنعرفوا هاد لو ستوك فينال او لو ستوك انيسيال كيكون عندنا دو بيريود. جينيرالمون لو ستوك انيسيال كيكون في لو ديبي دو لاني و لو ستوك فينال كيكون في لا فان دو لاني. يقدروا يعطيوكم دو دات ديفيرونت، مثلا لو 31 12 2018 et le 31 12 2019. في هاد الحاله 2018 هو لو ستوك انيسيال، 2019 هو لو ستوك فينال. يقدروا يعطيوكم انفونتير اكسترا كونتابل ولا بالانس افون انفونتير. ديما داك الانفونتير اكسترا كونتابل راه كنهضروا على لو ستوك فينال، اي لا بالانس افون انفونتير كنهضروا على لو ستوك انيسيال. لان ديجا قلنا بان لا بالانس افون انفونتير هي لا بالانس ديال ان موان 1. عطاونا لا بالانس افون انفونتير 31 12 2018، يعني ديك لا بالانس ديال 31 12 2018 راه كنقص منها واحد العام. يعني دوك لي زانفورماسيون اللي عندي في ديك لا بالانس راه ديال 2017. ملي كنحسبوا لا فارياسيون دو ستوك كيكون عندنا دو كا. نقدروا نلقاو ريزولطا بوزيتيف. في هذه الحاله كنهضروا على لو ستوكاج، c'est-à-dire que il y a une augmentation des stocks. واحد لا بارتي ديال لي ستوك مثلا لا مارشانديز انسي دو سويت حطيناها في لي ستوك ا ايتي ستوكي. وملي كنلقاو فارياسيون بوزيتيف كنقولوا سي ان سولد كي هي كريديتور. راه ديجا خدمناه في لي كونط شيماتيك. لو دوزيام كا الا لقينا لو ريزولطا نيجاتيف، c'est-à-dire بان لا فارياسيون اي نيجاتيف، مثلا لقينا فيها ناقص 4000. في هذه الحاله كنقولوا سي ان ديستوكاج، c'est-à-dire une diminution des stocks. ولا كنقولوا une partie des stocks a été vendue. وملي كنهضروا على لو ديستوكاج كنهضروا على لو solde débiteur. Donc il عطاوكم مثلا variation de stock de marchandises présente un solde débiteur de 4000، يعني هي راه فيها واحد لو solde débiteur ديال 4000. ما غاديش تجيو تكتبوا variation de stock كتساوي 4000، لا، راه عطاكم solde débiteur يعني غديروا variation de stock كتساوي ناقص 4000. il عطاوكم variation de stock présente un solde créditeur de 4000. solde créditeur يعني c'est un résultat positif، غادي نكتبوا variation de stock كتساوي 3000. وإلا solde débiteur ديما كنبدا بداك لو سين موا. solde débiteur ديال 4000 يعني راه لا variation de stock كتساوي ناقص 4000. Vous avez ici un exemple, le 31 de 2018, le stock de marchandises c'est 60 000, le 31 de 2019, le stock de marchandises c'est 40 000. Calculez la variation du stock. Donc le stock final هو ديال 2019 et le stock de 2018 هو le stock initial. La variation du stock لقينا فيها moins 20 000. Moins 20 000, donc on parle d'un déstockage, une diminution du stock. En c'est un solde débiteur. Le deuxième exemple, le 31 de 2018 marchandises c'est 80 000, le 31 de 2019 c'est 100 000. La variation du stock c'est 100 000 moins 80 000 c'est 20 000. Donc on parle d'un stockage, c'est-à-dire une augmentation du stock. Le signe est positif, donc c'est un solde qui est créditeur. En deux étapes, les achats revendus de marchandises et achats consommés de matières et fournitures. أول حاجة خاصنا نفرقوا ما بين entreprise commerciale et entreprise industrielle. ملي كنهضروا على entreprise commerciale هي واحد الانتربريز اللي كتشري وكتعاود تبيع، ما كدير حتى شي ترانسفورماسيون. مثلا مكتبه هي راه كتشري كتب، كتشري الدفاتر، كتشري الستيلوات انسي دو سويت، ما كدير لهم حتى شي تغيير، ما كتغير فيهم والو، كيف ما شراتهم كيف ما كتبيعهم. هذه هي لونتربريز كوميرسيال. ملي كنهضروا على انتربريز اندستريال هي راه ماشي كتشري وكتبيع، ولكن هي راه كتشري لي ماتيير بروميير، دوك المواد الاوليه، كدير لهم لا ترانسفورماسيون، كتحولهم لي برودوي فيني عاد كتبيعهم. مثلا بحال المخبزه، نقولوا مخبزه هي كتشري مثلا لا فارين، لو سيل، لو سكر انسي دو سويت، كتستعمل دوك لي ماتيير بروميير عاد باش كتصاوب لنا ديك لا باتيسري، باش كتصاوب لنا الخبز. دونك سي اون انتربريز كي هي اندستريال. ملي كنهضروا على اشا روفوندو دو مارشانديز راه كنهضروا على انتربريز كوميرسيال. علاش؟ لان قلنا بان لونتربريز كوميرسيال il fait seulement la revente, il achète et il revend. Achat revendu de marchandises, c'est lorsqu'on parle d'une entreprise commerciale qui achète les marchandises et va revendre ces marchandises. وملي كنهضروا على entreprise industrielle
راه خاصنا نحسبوا لي زاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. علاش؟ لان لونتربريز ما كتشريش لي مارشانديز ولكن كتشري دوك لي ماتيير بروميير وكدير لهم لا كونسوماسيون باش كتعطينا لو برودوي فيني. كيفاش كنحسبوا هاد لي زاشا غوفوندي دو مارشانديز عند لونتربريز كوميرسيال؟ كناخذوا لو مونطون ديال لي زاشا دو مارشانديز moins la variation de stock moins les 3 réductions obtenues sur achat de marchandises. بالنسبة للentreprise industrielle كنحسبوا achat consommé de matières et fournitures. كناخذوا les achats de matières et fournitures moins la variation de stock moins les 3 réductions obtenues sur achat de matières et fournitures. وخاصكم تردوا البال لان الاغلبيه كيغلط في الكالكول ديال لي زاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. راه عندكم هنا لي زاشا دو ماتيير اي فورنيتور وماشي اشا دو ماتيير بروميير، لان شحال من واحد كيكون مثلا عندكم في لي دوني ديال لي زيكزارسيس عندكم لي ماتيير بروميير وعندكم لي ماتيير اي فورنيتور كونسومابل. فاش كيجي شي واحد يحسب لي زاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور كياخذ غير لي زاشا ديال لي ماتيير بروميير الوغ كو نو. بالنسبه للونتربريز اندستريال باش نحسبوا هاد لي زاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور خاصنا ناخذوا كاع دوك لي ماتيير اللي شراتهم باش انها تستعملهم. شرات لي ماتيير بروميير وشرات لي ماتيير اي فورنيتور كونسومابل، يعني راه غادي دير لهم لا كونسوماسيون بجوج. ما غاديش تستعمل غير لي ماتيير بروميير بوحده وتخلي لي ماتيير اي فورنيتور، نو غادير لهم لا كونسوماسيون بجوج. بيسكو غادير لهم لا كونسوماسيون بجوج باش غادي تصاوب لنا دوك البرودوي فيني، يعني خاصنا ناخذوهم في هاد لي زاشا دو ماتيير اي فورنيتور. دونك اشا دو ماتيير اي فورنيتور راه كتعطينا achat de matières premières plus les achats de matières et fournitures consommables. كنلقاو فيها غالبا جوج ديال الحوايج، les achats de matières premières et les achats de matières et fournitures consommables. الا خديت في les achats de éléments خديت les achats de matières premières et les achats de matières et fournitures consommables، يعني حتى هاد la variation de stock ما خصنيش ناخذ غير la variation de stock de matières premières، خاصني نحسب variation de stock ديال les matières premières و les variations de stock ديال les matières et fournitures consommables وكنقصهم بجوج. عاد غادي نقصوا لي 3 ريدكسيون اوبتوني سور اشا دو ماتيير اي فورنيتور. جينيرالمون هذه كتكون عندكم وحده، يا اما ديال لي ماتيير فورنيتور نيس يا اما ديال لي ماتيير بروميير ولا لي ماتيير فورنيتور كونسومابل. مي ملي كنقولوا ماتيير اي فورنيتور راه فيها ماتيير فورنيتور كونسومابل بلس لي ماتيير بروميير. Vous avez ici un exemple. Achat de matières premières c'est 10 000, achat de matières et fournitures consommables c'est 50 000, variation de stock de matières premières moins 3 000, variation de stock de matières et fournitures consommables 2 000. Les 3 réductions obtenues sur achat de matières premières c'est 1 500. D'abord غادي نحسبوا les achats consommés de matières et fournitures. L'entreprise باش غتصاوب لنا le produit fini راه عندنا هنايا دوز achats ديال les matières premières et matières et fournitures consommables، يعني غادي ناخذوا هاد لو توتال ديال les achats وغادي نقصوا منه لا فارياسيون دو ستوك. قلنا بان لا فارياسيون دو ستوك خديت هنايا دوز اشا غادي ناخذ حتى دو فارياسيون دو ستوك. هنا عندنا فارياسيون نيجاتيف سيتير ان سول ديبيتور، غادي نديرو ناقص ونكتبها هنا اونتر بارونتيز باش تبان لكم. هنا ناقص وناقص غتعطيكم بلس، وغادي نقص منها لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيير اي فورنيتور كونسومابل موان 2000 وغنقصوا منها لي 3 ريدكسيون موان 1500، دونك كتعطينا 59500 درهم. هذا هو لو مونطون ديال لي زاشا كونسومي دو ماتيير et fournitures, c'est le total des achats moins la variation de stock moins les 3 réductions. واحد القضيه واحده اخرى بالنسبه لي زاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور اي لي زاشا ريفوندي دو مارشانديز، شحال من واحد كيغلط في هاد لي 3 ريدكسيون. ديما ردوا البال اشا ريفوندي دو مارشانديز راه كناخذوا غابي ريميز ريستورن اوبتوني سور اشا دو مارشانديز. شحال من واحد في ليكزارسيس ما كيلقاش هاد لي 3 ريدكسيون اوبتوني سور اشا دو مارشانديز، كيعطيوكم هما لي 3 ريدكسيون اوبتوني سور اشا دو ماتيير فورنيتور ولا obtenu sur achat de matières premières وكيقول لكم حسبوا لي زاشا ريفوندي دو مارشانديز. كيجي شحال من واحد ياخذ achat de marchandises كينقص لا فارياسيون دو ستوك وكينقص دوك لي 3 ريدكسيون ديال لي ماتيير بروميير الوغ كو سي فو. ديما achat ريفوندي دو مارشانديز كنقصوا منها غير لي 3 ريدكسيون sur achat de marchandises. لا ميم شوز بالنسبه لي زاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور. ما غاديش نجي مثلا ما عطاونيش لي غابي ريميز ريستورن obtenu sur achat de matières فورنيتور، عطاوني غابي ريميز ريستورن اوبتوني سور اشا دو مارشانديز. ما غاديش نجي انا باش نحسب لي زاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور ناخذ هاد لي زاشا دو ماتيير فورنيتور ونقص لا فارياسيون دو ستوك ونقص منها لي 3 ريدكسيون سور اشا دو مارشانديز. لا، غابي ريميز ريستورن اوبتوني سور اشا دو مارشانديز كنقصوها غير في لي زاشا ريفوندي دو مارشانديز. غابي ريميز ريستورن اوبتوني سور اشا دو ماتيير فورنيتور اوبتوني سور اشا دو ماتيير فورنيتور كونسومابل obtenu sur achat de matières premières كنقصوها seulement الا بغينا نحسبوا لي زاشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. مابقاوش تخلطوا بيناتهم لان شحال من واحد كيمشيو ليه النقاط في الناسيونال غير هكاك.